السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة من القلب. معاكم أيمن بيت البسيط مع فاطمة. النهاردة حبايب قلبي أنا نزلت الماكس عشان أجيب شوية سمك علشان خاطر حبايبي اللي جايين من البلد. إن شاء الله هبة هتيجي أول الشهر هي وأولادها، فأنا نزلت الماكس وحبيت تشاركوني وخليكم تشوفوا الماكس وجمالها. ده استاد حرس الحدود من بعيد زي ما انتم شايفينه، وتعالوا مع بعضينا نشوف الماكس. ده الماكس اللي مثلوا فيه كتير كانت نادية جندي. اللهم صل على النبي، انا مش فاكره اسم الفيلم، بس ده المحل اللي كان شغال فيه بتاع كاوتش زي ما انتم شايفينه. ده المحل اللي كان بيشتغل فيه كان ايه، اخو ياسر جلال. كان اسمه ايه؟ كان اسمه ايه؟ والله انا مش فاكره صراحه اسم الممثل. دي الماكس زي ما انتم شايفينها. فتعالوا مع بعض اخليكم تشوفوا القناه واخليكم تشوفوا المكان اللي كانوا بيمثلوا فيه، والمكان اللي كانت فيه نادية الجندي، والبيت اللي هي كانت بتمثل فيه. ده حبايب قلبي الشاطئ بتاع الماكس زي ما انتم شايفينه، شاطئ شعبي والاولاد بتنزل تستحمى فيه. هنا المنطقه اللي عملوا فيها الافلام منى زكي واحمد السقا ونادية الجندي، وكان زمان محمود ياسين واللهم صل على النبي ليلي لما رمت نفسها من فوق الفنار. هي دي المنطقه بتاعه الماكس زي ما انتم شايفينها كده. فانا نزلت عشان اشتري سمك وقلت بالمره اصور لكم الماكس وتشوفوا الناس الطيبه البسيطه. ده الفنار انتوا شايفين. انا هقرب لكم كمان التصوير. بس منظر جميل، بس الرملة هنا خشنة علشان خاطر الجندوفلي والملخلول والحاجات اللي بيطلعوها من البحر، فبتبقى الرملة خشنة. زي ما انتوا شايفينها كده. المية دي مالحة جدا. احاول اقرب لكم كمان من الفنار. هما الفنار صراحه بيبقوا قافلينه وعاملين له باب حديد، فعشان خوفا على سلامه الاطفال ومحدش يطلع ان هو ينط او حد يجي على الكوبري، علشان بيبقى غلط. زي ما انتوا شايفين المينا عامله ازاي. ده شاطئ الماكس اللي اتشهر في كل الافلام والمسلسلات، والبيوت زي ما انتم شايفينها اهو. بحاول اقرب لكم تاني وكده يا حبايب قلبي. زي ما انتم شايفين الفنار اهوت، هو ممنوع حد يقرب منه ومقفول بباب حديد زي ما انتم شايفينه كده ومسلسل، فعشان امان يعني وكده ممنوع حد ان هو يقرب منه. فانا قربت ليه على قد ما قدرت وصورته لكم من هنا. فايه رايكم في المنظر الجميل دوت؟ سبحان الله العظيم، سبحان الله بحمده على كل حاجه خلقها لنا جميله، والحمد لله رب العالمين. فحبيت اخليكم تشوفوا الحاجات اللي هي الجميله ديت. ده الفنار زي ما انتم شايفينه، ده الكوبري بتاعه الحديد، ودي البوابة الحديد اللي هم عاملينها له. هنا بقى كان كل المسلسلات والافلام العربي، وزي ما انتم شايفينها بالطريقة دي بتتمثل هنا. انا هروح لكم عند الصخرة اللي هناك ديت، اقف لكم عليها واصورها لكم علشان تشوفوا
ادي الماكس وجمالها واهلها الطيبين، وادي البيوت بتاعتهم زي ما انتوا شايفينها، بيوت صغيره قمه الرضا والتواضع، وعاشوا عمرهم كله هنا واتولدوا هنا واتربوا هنا واتجوزوا في البيوت الصغيره اللي انتوا شايفينها ديت. بمنتهى الجمال سبحان الله. وكده حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين ده الشاليه اللي كان فيه عادل امام في مسلسل العراف زي ما انتوا شايفينه. صور من هنا، صور هنا من بعيد. ادي المنطقه حبايبي زي ما انتوا شايفينها، والبيت اللي كانت بتمثل فيه نادية الجندي اهو قدامكم، انا رايحه عليه زي ما انتوا شايفينه. هصوره لكم، اقرب لكم الصوره. ده الشكل البيت من بره اللي كانت بتمثل فيه نادية الجندي والهام شاهين في الماكس. ادي منطقه الماكس زي ما انتوا شايفينها، وده البيت اللي مثل فيه محمود عبد العزيز من بره من بره. بصوا حبايب قلبي انا طالعه على الصخره ديت، حبيت اوريكم منظر جميل جدا. سبحان الله. والموجه كده وهي بتخبط في الصخره كده، وشوف شكلها عامل ازاي زي ما انتوا شايفينها. فانا هطلع على الصخر ده. زمان كنا واحنا صغيرين كانت والدتي الله يرحمها كانت بتاخدنا كده، كنا بنركب التربيه الصفراء وكنا بنيجي نقعدوا هنا. كان الشاطئ ده قريب لينا، ان احنا كنا ساكنين في الاباري اياميها، فكنا بنيجي هنا نركب الترمايه احنا وجيراننا وحبايبنا، ونقعدوا هنا نتغدوا ونفطر ونقضوا اليوم مع بعضينا كده. شايفين منظر الصخر عامل ازاي؟ بصي المنظر سبحان الله العظيم. عشت فيه احلى ايام طفولتي. كان اياميها على طول حتى لما كبرت كده شويه كنا بننزل الشركه مثلا، طلعنا من الشركه بدري كنا نلم بعضينا ونيجي هنا في الماكس انا وزمايلي نقضوا ساعه كده ولا ساعتين نتمشوا، لان انا كنت بعشق البحر جدا والقعده قدام البحر. لو انا زعلانه او انا متضايقه او اقعد اكلم ربنا قدام البحر، فهي القعده فعلا مريحه كده للاعصاب، ان انت تقعدي تتاملي في صنع الله. فالحمد لله رب العالمين ان ربنا انعم علينا بالحاجات الجميله ديت. شايفين منظر الصخر عامل ومنظر الموجه كده. انا بعشق الحاجات الحلوه ديت اللي هي الربانيه اللي ربنا مديها لنا. فسبحان الله حاجه يعني جميله جدا. انا حابه اصور لكم الموجه كده وهي القطها لكم كده وهي طالعه. شايفين البحر عامل ازاي وجماله. انا مستنياها برضو. انا هقرب كمان شويه بس يا رب الموجه ما تجيش تغرقني. صوت البحر سبحان الله العظيم على جماله، والصخر سبحان الله زي ما يكون منقوش. شايفين شكله عامل ازاي؟ شايفين عامل ازاي البحر؟
هسكت شوية عشان اسمعكم صوت البحر وجماله. زي ما انتم شايفين يا حبايبي البحر كتير قد ايه، واللي هناك ديت دي المينا بتاعت الدخيلة زي ما انتم شايفينها كده. ادي الماكس، منطقة الماكس كلها صغيرة ومحدودة، بس على قد ما هي صغيرة كده اهوت على قد ما هي جميلة جدا ببيوتها الصغيرة وناسها واهلها. زي ما انتم شايفين ده فنار، ده على اول الماكس من بره، ده الفنار اللي هو صغير، واللي باين الكشافات الكبيره دوت هيبقى الاستاد حرس الحدود، اللي هي الكشافات العاليه الكبيره قوي للاستاد حرس الحدود. ودي مدرسه كانوا بانيينها لاهل الماكس، كانوا بانيين المساجد عشان الناس اللي هي في بيوت الاهالي وادي الكنيسه اهي اللي هي الصغيره اللي مثل فيها عادل امام، واللي مثل فيها محمود عبد العزيز، واللي مثل فيها نادية الجندي، وناس كتيره جدا مثلت فيها، واحمد سقا ومنى زكي زي ما انتم شايفين. وليلي لما رمت نفسها من فوق البحر كده زي ما انتم شايفين، ده الشباك اللي هو في الظهر دوت اللي هي مثلت فيه، رمت نفسها كده تمثيل يعني، مش رحمة نفسها حقيقي طبعا. وكان محمود عبد العزيز كان معاهم الشخصية. يا رب تكون فسحة النهاردة عجبتكم. الله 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 الله، اديني غرقت من المية، كان نفسي استنى الموجة وهي طالعة، طلعت واصلا وغرقتني. السلام عليكم. ايه مصورين ولا ايه؟ تطلع تصور؟ تاني مرة، جيت مرة بلبس شبه التوانسة، ولقيت الفنون الجميلة قاعدة تصورني بالكامل وانا لابس الأئمة والفلانة. ما حسبش ان لقيت المناظر بعد كده في معرض بتاع بس ابيض واسود وحاجات جميلة. انت من اهل الماكس هنا؟ لا انا متربي في الماكس هنا، بس انا من يا اهلا وسهلا بيك. انا كنت يعني بغطس هنا وبطلع جندفلي وبتاع. اما انا وانا صغيره برضو كنت باجي هنا وانا صغيره، كنا بنغطسوا ونلموا الخلول والجندفلي ونلموا اكياس ونروحوا البيت بيه. انا قلنا وفي كل حاجه هنا في هنا البحر هنا احسن بكتير، وبعدين الميه بتاعته مالحه جدا، يعني لو حد تعبان او عنده برد جلدي ينزل هنا يخف. بص المنطقه دي هنا جوه منطقه طيارات هوائيه بتضرب على المنطقه الساحليه اللي جوه دي، احلى من البطاش واحسن من الهانوفيل في السكن. هي جميله وهواها جميل جدا. المنطقه دي منطقه الناس اخر منطقه بالنسبه للغالبه يعني. الحمد لله بس حلو. كده حبايب قلبي انا راجعه اهوت من الحته اللي كنت بصور لكم فيها. شايفين الاولاد الصغيرين قاعدين يبلبطوا في قلب الميه. على فكره الميه هتلاقيها مخضره علشان خاطر الشعب الخضراء اللي هي طالعه من قلب الميه. بس خلي بالي بس لا اتدحرج من على الصخر دوت، ما بقاش زي الاول الواحد يعني رشيق ينط ويطير زي ما كان بيطير زمان. فيا دوبك الحمد لله رب العالمين يعني. بس المنظر الصخر عامل ازاي. بعدين الخبطه منه ايه رهيبه يعني، خبطه الصخر دي فاكره اختي صباح مره وقعت مني على الصخر، بس ما كانش هنا، كان في راس التين، ويا عيني دماغها قعدت فتره عقبال ما اتعالجت وخفت. كنتوا دايما بتسالوني في التعليقات على الفيديو بتاعت العيد، فسحه العيد،
مين اللي كانت لابسه ازرق؟ كانت اختي صباح. هي اللي كانت لابسه استنى لما انزل. لابسه ازرق في ابيض. يا ربي خلاص تعبت بقى، اريح وارجع لكم تاني. كده يا حبايبي راجعين زي ما انتم شايفين. العيال بتبلبط ازاي. انا هقول لكم فوضى عمال يبلبط، وملك بنت صباح اختي ورحمه، وانا كمان بلبطت في قلب الميه. بس شايفين الميه هي كده بتوش، ده هي الشعب الخضراء اللي طالعه من الميه بتديكي اللون دوت. ايه يا رحمه؟ بتبلبطي؟ وجانا ايه بقى؟ الحمد لله. بتقولي يا خالتي انا اللي قاعدين معانا لسه عايزين يعني بدايه الاكل، حبايب متربيين مع بعضينا، ما عادش طبعا في الحاجات دي تاني. وملك هي بنت صباح عماله بتبلبط، وحوده معاها اهو بيسلم عليكم. والطيارات طايره في السما. وام ملك حاطه شمسيه وقاعده ايه. هي دي بقى ام ملك، دي بقى اختي اللي هي كانت لابسه الازرق في ابيض اللي كنتوا بتسالوا عليها. وادي فاطمه اللي كانت عامله لك عشان ورق العين. السلام عليكم. بص بقى احنا هنا جنب ناس طيبه وكويسه جدا، وجنب منهم الشبك، وقعدوا نزلوا واصطادوا وربنا كرمهم اخر كرم والحمد لله. فهم هيسلموا عليكم ويتكلم معاكم، قول لهم بقى على الصيد لا هنا بس كده. الصيد قد ايه بياخد صبر وبيبقى عايز امال ايه عايز صبر يعني. انت بتحط الشبكه دي بتقعد قد ايه بقى عقبال ما ربنا يكرم؟ ده الشغله دي كفاح شويه، معلش متعبه شويه يعني. حتف الشبكه ولا لمها هو اللي بيبقى اصعب؟ لا وانت طالع ومطول البحر عالي كده اهوت بتبقى صعبه جامد. لازم الواحد يبقى يعني حريف يعني في مهنته صياد يعني، لازم عشان البحر عالي. طب النهارده الحمد لله ربنا كرمك لما نزلت ولا ايه؟ الحمد لله تمام. طب ورينا كده السمك اللي انت اصطادته. اتفضلي خلي ده معاك بس انا هصور وانا واقف في الشبك. ورينا الكيس بقى. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. شراغيش وبطاطا اهي. اللهم صل على النبي. ده اسمه ايه بقى؟ ده شراغيش. حلو بسم الله ما شاء الله، الله اكبر الله اكبر. حلو. شفتوا ادي الناس الطيبه بتاع اهل الماكس قاعدين بيصطادوا اكل عيشهم هنا هو زي ما انتم شايفينهم. كيلو ولا 4 بطاطات 3 بطاطات. سمك موزه بسم الله ما شاء الله، بس طازه بنطلعه من الشبكه. الصياد اللي كنا قاعدين بنتكلموا معاه، والسمك الجميل دوت. انا فاكره انا من الناس اللي محفظتي الاسامي بتاعت السمك. بس بسم الله ما شاء الله جميل ازاي. ده غراغيش. اسمه ايه؟ غراغيش. اسمه ايه ده؟ تيس؟ لا انت بتهزر. ده صح؟ ده تيس علينا ولا ايه؟ غرخوش الصغير اسمه غرخوش والكبير اسمه تيس. الصغير اسمه ايه؟ غرخوش. غراغيش اسمها غراغيش. بص يا حبايب قلبي، السمك اللي انا اخدته من الصياد. بص السمكه ناشفه ازاي وجميله طازه لسه طالعه من الميه. طبعا انا صورت لكم معاه الصياد، انا ما غصبتوش على حاجه. كام يا عم؟ بقد كده، واداني بسماح نيه، ولا نفاصل ولا نعمل. وزي ما انتم شايفينه كده، انا مش عارفه اصور لكم في الارض الصراحه طلعوا